دكتور، اهلا وسهلا، تفضل تفضل، اهلا وسهلا. طالعين ماشي، بس رح تنزلوا محمولين. عن اذنك دكتور، بدي فوت شوف شخص ساكن بهالشقه وبرجع لك، ثواني. يلا. ايه هودي مفاتيح الشقة، انا رح طلع المستاجر على السطح حدا دله على خزان المي تبعه واللي نتفه، بهالوقت بتكون حضرتك نزلت وكشفت على الشقة. okay، بلبس باجي يلا. يلا هلا بنتك. مفتاح الهنا. شو هيدا؟ زيت ولا تحبيب؟ والله يا وجه النحس. دخلك سامع على الطريق؟ بده يكون حدا من اولاد الجيران معلي صوت الراديو. لك لا، هذا اكيد حدا من اولاد الجيران اكل الضرب. الله يساعدك يا فادي، لك الحقني الحقني. الله يوفقك يا وجيه. الحمد لله على السلامة يا جماعة. وجيه، الله لا يسلم فيك ولا عظمك. خواجة فايق، بعرفك على ابن خالتي مسعود المستأجر الجديد، جاي نمضي كونترا معك لأنه بتصور المستأجر القديم هشي، هيدا إذا بعده طيب. فجرت خذ ابن خالتك وفل من هون. انا هلا صرت مصر اكثر اني استاجر الشقة. اوعى يكون فكرك انه الانفجار خوفني. يكون بمعلومك انه لانتو لمية مثل حكايتك رح تقدروا تهشلوني من البناية. فادي جوزي، شو عملتولي بجوزي؟ دلعني. كريم، هيدا جوزك؟ انتو كنتوا رح بتكونوا جيراني؟ دكتور فهيم. أنا كريم، أنا اللي بعرف أنا كريم. كريم، شو بدي أخبركم عن كريم؟ كريم، شو بدي أقول لكم عن كريم؟ أنا فهيم دكتور بنت ليا. صدقوني يا جماعة، يا محلى الانفجار، يا محلى الخوف، يا محلى كل المصايب قدام كريم. يلا يا حياتي، صارت الساعة 8، لسه توصل دقيقة على ال garderie. قوم. شو أمرنا لله. عفوقة حياتي. شو؟ أنا امبارح وقت كنت عم وصل ضياء على ال garderie قالت لي ليش المامي ما بتوصلني على ال garderie، ما بتحبني؟ يا دلي أنا عن جد؟ ايه حياتي، وطلعت فيها هيك لقيت عيونها عم بيغرغروا بالدموع. يا حياتي. إذا قالت ضياء بدي المامي توصلني على ال garderie بتوصليها؟ لك أكيد بوصلها يا عمي، عم تسأل؟ لك هيدي بنتي، إذا طلبت عيوني بعطيها إياهم، ما بدي أوصلها على ال garderie. يا حياتي أنا تقبرني شو بتحب أمها، تقبرني شو معلقة فيي. ضياء، اليوم مين بدك يوصلك على ال garderie، مامي أو بابي؟ بابي. مين؟ بابي. وين راحت ال 10000؟ قصدك هيدي عم ترشيها.